بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من برنامج يدا بيد نرتقي. حلقة اليوم حلقة خاصة بضيوف تونس، ضيوف مدينة جربة من الجزائر الحبيبة، جمعية العصافير الأمل الخيرية من غرداية. جاءوا من غرداية إلى حدود مدينة جربة في رحلة، هي جمعية خيرية، جمعية تعنى بكبار السن، ويشرفنا أن نستضيفهم في حلقة اليوم من برنامج يدا بيد نرتقي وفي قناة الإنسان الفضائية. ويسعدنا أن نستقبل الآن رئيس الجمعية السيد إبراهيم الشلاط. هو وجه معروف، عنده عديد الأنشطة الجمعياتية في الجزائر وبالتحديد في مدينة غرداية. خلينا نتعرف عليه. مرحبا بك سي إبراهيم، وشكرا على قبولك دعوتنا. بارك الله فيك. مرحبا بالأخوة الجزائريين في تونس. بارك الله فيك. مالك صح. يعيشك سي إبراهيم. خلينا نتعرف الساعة على جمعية العصافير الخيرية بغرداية، وبالتحديد وين في غرداية؟ بغرداية بلدية بريان. بلدية بريان. بلدية بريان ولاية غرداية. عرفنا شوية بالجمعية للتونسيين وحتى الجزائريين اللي يتابعوا فينا الآن ما يعرفوش جمعية العصافير الخيرية. جمعية العصافير الأمل الخيرية هي جمعية ذو الاحتياجات الخاصة، نعم، والتكلف اليتيم والمسنين. يعني هي جمعية تعنى بذوي الاحتياجات الخاصة، المسنين واليتيم وتكليف اليتيم، تكفل اليتيم. تكفل اليتيم، نعم. وقتاش تأسست الجمعية نتاعكم؟ الجمعية تأسست 8 أوت 2019. 8 أوت 2019. وأنا كنت نخدم من 2009 الجمعية لمن كان له قلب. لمن كان له قلب. جمعية كنت نشط فيها. نعم. وجمعية لمن كان له قلب كانت من بين ضيوف برنامج يدا بيد. هذا كان منذ سنتين. جينا في جربة. نعم. 2015 جبنا المعوقين هنايا في مينيستير، وما جينا هنايا ديزان فاك تاع مسنين. نعم. الى اوتيل اغير، وزدنا جبنا الجماعه هنايا سوسه مسنين. يعني قاموا بجولة كبيرة في عديد المناطق التونسية. يعطيك الصحة سي إبراهيم. خلينا نحكيو على جمعية العصافير. تعطينا شنو بالتحديد الأنشطة اللي تقوم بها أنتم كجمعية؟ شنية مختلف الأنشطة اللي تقوموا بها بالإضافة إلى الرحلات؟ أنتم تقوموا برحلات خارج أرض الجزائر، تجيوا حتى لتونس. شنية الأنشطة الأخرى؟ الأنشطة الأخرى هي كي خرجت الجمعية لاغريمون. نعم. الترخيص نتاع الجمعية. الترخيص تاع الجمعية. درت الرحلة إلى الجزائر. نعم. إلى العاصمة، إلى الزموري البحري. درت المعوقين إلى البحر. نعم. يعني هي جمعية ترفيهية، جمعية تحاول تخرج ذوي الإعاقة والمعاقين من ربما من بلدية بريان إلى العاصمة. إلى العاصمة في مسافة 500 كيلو. 500 كيلومتر. يعطيك الصحة سي إبراهيم. احنا باش نحاولوا خلال الحلقة هذه باش نكونوا نعرفوا بجمعيتكم، باش نكونوا نعرفوا بمختلف الأنشطة، وحتى بحذانا ضيف من كبار السن اللي جاء من الجزائر إن شاء الله بعدين باش يكون موجود معنا في البلاتو. سي إبراهيم، سؤال أخير، شنو هي الأهداف البعيدة اللي ترميوا بها من الجمعية؟ معنا بالإضافة إلى رعاية المعاقين، الرحلات، فماش أنشطة أخرى تقوموا بها في بريان؟ أنشطة بريان كاين كاين المعوقين تروح في رعاية الصحة. نعم. وتخرجهم من ديارهم كاش ما كاين تديهم الغابة يتعلموا الأشغال اليدوية. نعم. وكاين اليتامى ديرهم أنشطة وديرهم يوتيد تاع القرايه تاع الامتحان. يعني الجمعيه تقوم برعايه ذوي الاعاقه صحيا، وكذلك كبار السن صحيا، تقوم برعايتهم، اخراجهم من المنازل، كذلك انه تقوم بالترفيه وايضا التعليم والتثقيف لهالفئات هذه. انشطه متميزه وانشطه نحييكم عليها، خاصه انكم في مدينه بريان وفي من ولايه غردايه بالجزائر الحبيبه. ربما النشاط الجمعياتي عنده قيمه كبيره وعنده حيز معناها من اهتمام دولتكم، دولة الجزائر الحبيبة. احنا مش نمشيو مع فقرتنا الأولى وبعدين نعودوا للبلاتو مع ضيف آخر. نمشيو مع الأستاذ كمال بن منصور، رسائل قانونية، ثم نعود. مشاهدينا الأكارم، نتقابلوا معكم الليلة في حلقة أخرى من برنامج رسائل قانونية. وفي حلقة الليلة حبينا نتحدثوا على
الإنفاق على الأطفال أو واجب الإنفاق على الأطفال. ونعرفوا أن القانون التونسي ديما يهتم بالطفل وخاصة بحقوقه المعنوية والمادية. كنا تحدثنا في حصص سابقة عن الحقوق المعنوية للطفل، واليوم في جانب الحقوق المادية للطفل باش نتحدث على واجب الإنفاق على الطفل. فاللي يجيب ويهمل ونلقاو أطفال هكاك ضايعين، دونك القانون لهم بالمرصاد. ونعرفوا أنه هذا هو واجب ديني وأخلاقي وقانوني. ونعرفوا أن الأب والأم مسؤولين بالتضامن على النفقة على أبنائهم. وش معناتها الأب والأم مسؤولين بالتضامن؟ لأنه احنا القانون التونسي أعطاه في إطار واجب التعاون بين الزوجين، أعطاه واجب الإنفاق محمول على الأب. الأب بصفته رئيس للعائلة وهو بقات له الرئاسة كان في جانب الإنفاق، هكا هو ما عادش رئيس في حاجات أخرى، دونك هو رئيس في مستوى الإنفاق، فهو مطالب في كل الأحوال طالما تزوج وأنجب أبناء أنه ينفق على مرته وصغاره. فالأب الرجل هو المطالب أساسا، وهو واجب أساسي في الإنفاق بالنسبة للرجل. الزوجة مرته مطالبة في القانون التونسي بالمساهمة في الإنفاق إن كان لها مال، ووضحناها في حصص سابقة شو معناتها. يعني هي عندها واجب المساهمة في الإنفاق، ما هوش واجب الإنفاق وإنما مساهمة، أنها تعاون رجلها في إطار واجب التعاون إن كان لها مال، لأن المرأة التي لا تعمل وليس لها مال فلا حرج عليها والقانون ما يلزمهاش بالمساهمة في الإنفاق. بينما المرأة العاملة اللي تخدم واللي عندها شهريتها هي ملزمة مش بالإنفاق أصالة، رجلها يصبح راقد وهي تخدم وتصرف، لا، هي مطالبة بالمساهمة. يعني يبدأ هو ينفق والناقص على الصغار هي يلزمها تكمل الناقص وتعاون، هذاك علاش ملزمة بالمساهمة في الإنفاق. فالزوجين بالتضامن فيما بينهما لهنا بالطريقة هذه ينفقوا على أبنائهم طبقا للقانون. لهنا فما فصل في مجلة الأحوال الشخصية اللي هو الفصل 46 مجلة الأحوال الشخصية، واللي تنقح في 12 جويلية 93. شو يقول الفصل هذا؟ يقول يستمر الإنفاق على الأبناء. نحب نشوفوا الوقتاش مطالب البو قانونا، البو الأم ملزمين باش ينفقوا على صغارهم لنا سن. يقول لك يستمر الإنفاق على الأبناء حتى بلوغ سن الرشد أو بعده إلى نهاية مراحل تعلمهم. لهنا بالنسبة للأبناء الذكور، الأبناء الذكور راهو مطالب الأب باش ينفق على صغاره لهنا حتى لين يبلغوا سن الرشد اللي هو 18 عام في القانون التونسي، تنقح ما عادش نحكيوا على 20 عام، أو بعد سن الرشد بالنسبة للي زاولوا في تعليمهم. يقول لك حتى نهاية تعلمهم لين يكمل قرايته. يا اما السيد ولد 40 عام العام بخوه ومازال يقرا ويلزم في بوه باش ينفق عليه، لا، جاء القانون وكمل وقال على الا يتجاوزوا 25 من عمرهم. فما عمر السي اللي ما يتجاوزوش، دونك البو تو واش ولا مطالب من حيث المبدا باش ينفق على ابناء الذكور لين يولي سن الرشد 18 عام. معناها ولده مش ناجح في القرايه وبطل وما حبش يكمل قرايته وصار عمره 18 عام، راهو قانونا بوه ما عادش ملزم باش ينفق عليه، يمشي يخدم هكا الولد وينفق على روحه. لكن اذا كان الولد صار 18 عام لكنه مازال يقرا، يولي البو مطالب باش يكمل ينفق على ولده لين تخرج عمره 20 21 22. لهنا راهو يقعد البو مطالب باش ينفق على ولده طالما مازال يقرا، لكن في حدود ال 25 عام. اذا كان الولد صار 25 عام يولي ما عادش ملزم بوه باش ينفق عليه ولو مازال يقرا. يعني اذا كان عمره 27 عام ومازال يقرا راهو البو ينفق عليه مزيه منه، ماهوش ملزم قانونا. ما تنجمش تمشي له قضيه اهمال عيال مثلا على خاطر ما ينفقش على ولده عمره 25 عام ذكر فات ال 25 عام. به هذايا بالنسبه للابناء الذكور. يقول القانون وتبقى البنت، نفس الفصل هذا، مستحقة النفقة، تبقى البنت مستحقة للنفقة إذا لم يتوفر لها الكسب ولم تجب نفقتها على زوجها. أعطانا حالتين، أنه البنت يقعد البو ينفق عليها لين يتوفر لها الكسب، على خاطر إذا كان هي ما عندهاش كسب بنته، ما عادش نحكيو على عمر بالنسبة للبنية، إذا كان تخدم تمشي تنفق على روحها وكان لازم هي تنفق على أبوها. أما إذا كان ما توفرهاش الكسب عنده بنته في الدار ما هيش تخدم وما هيش تقرا زاد يقعد ينفق عليها. وقال ولم تجب نفقتها على زوجها. الحالة الثانية إذا كان أصبحت نفقتها واجبة على زوجها، يعني إما تزوجت عرست
والا عرست وطلقت ورجلها يعطي فيها في النفقه، مطلقه وتاخذ في النفقه من عند رجلها. لهنا البو ما عادش ملزم باش ينفق على بنته العامله اللي عندها النفقه، او بنته المتزوجه اللي هي في كفاله زوج رجلها ينفق عليها، تولي واجبه النفقه على زوجها ما عادش على ابوها، او المطلقه التي لها نفقه محكومه لفيتتها من زوجها، فيما عدا ذلك البو يلزم ينفق على بنته. يعني اذا كان طلقها رجلها للضرر بغلطه من البنت، يولي ما عندهاش نفقه، يولي البو يرجع ينفق على بنته، خاطر ما عرفش يربي يتحمل مسؤوليته ولا غالب. دونك لهنا يلزمنا نفهموا راهو البو يبقى مسؤول على بنته طالما لم تتزوج، وطالما طلقت وليست لها نفقه باعتبار خطأ منها، وطالما انها ما عندهاش كسب، لهنا المسؤوليه للاب. ويستمر الانفاق، ديما نفس الفصل يقول على الابناء المعوقين، فما استثناء لهنا جاء للابناء المعوقين العاجزين عن الكسب بقطع النظر عن سنهم. الفصل 46 الاحوال الشخصيه في تنقيحه الاخير قال في اطار حمايه حقوق المعوق، واللي هو يتمتع في تونس زاد بحمايه قانونيه. شنو ذنب هذا المعوق العاجز عن الكسب؟ لأنه نوع الإعاقة تختلف، هناك إعاقات لا علاقة لها بالكسب. شخص ينجم يكون عنده إعاقة بدنية مثلا مبتور يد مثلا، وإلا إعاقة عضوية، لكنه تبارك الله عليه وينجم يكون ناجح في مجاله العملي ويخدم ولابس عليه وبعائلته كل شيء. لكن نتحدثوا عن المعوق العاجز عن الكسب، إعاقة ذهنية مثلا، إنسان لا قدر الله واحد عنده ولده مهبول ما ينجمش لا يخدم لا يكسب، هذاك بقطع النظر على السن نتاعو يبقى الإنفاق مسؤولية الأبوين، ينفقوا على أولادهم هذوما. هكا حاولنا نوضحوا شنية الواجبات نتاع الآباء في الإنفاق على أبنائهم. وراو القانون التونسي والمشرع لضمان تنفيذ هذا الفصل أقر في القانون الجزائي عقوبات صارمة على عدم الامتثال لهذا الفصل، واللي تعتبر جنح كما جريمة إهمال عيال. إذا كان الأب ماهوش قاعد ينفق على أبنائه بالشروط اللي كنا نحدثوا فيها، يمكن القيام ضده بإهمال عيال واللي فيها عقوبة بالسجن وبالخطية. فلهنا هناك عديد القوانين اللي جاءت في تونس لحماية الأطفال، ولازمنا نفهموا أنه ديما الأب عنده واجب أخلاقي وديني كما قلنا بكري، لكن في المقابل ذلك زاد القانون يتدخل ويوضح المسائل هذه باش نعرفوا شكون من الأبناء اللي مطالب الأب باش ينفق عليهم والوقتاش وكيفاش. يعطيكم الصحة، ونبقى ديما في انتظار أسئلتكم واستفساراتكم، وإلى اللقاء. نعود معكم اعزائنا المشاهدين، وشكرا للاستاذ كمال بن منصور على الرسائل القانونيه اللي في كل اسبوع يمدنا بها. ونستقبلوا كالعاده جمعيه العصافير الامل الخيريه بغردايه اللي ينزلوا ضيوف على قناه الانسان وعلى برنامج يدا بيد نرتقي. وشرفنا انه يكون السيد ابراهيم شلاط رئيس الجمعيه هو ضيفنا الرئيسي اليوم، واحنا معنا الحاج لطرش يونس هو من بين الاعضاء في الجمعيه. مرحبا بك يا الحاج. مرحبا. شنو احوالك؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله. انت من بين الاعضاء نتاع الجمعيه، جيت الجربه، كان تحكي لنا شويه على الرحله هذه كيفاش كانت؟ الله يبارك الله يبارك، رحله كويسه مليحه. مليحه. باهي الحاج، انت من مدينه غردايه، ولايه غردايه، مدينه بالريان. بالريان. من الجزائر. من الجزائر، الجنوب الجزائري. نعم، مرحبا بك ومرحبا بكل الجنوب الجزائري. سي الحاج، كان تحكي لنا انت شنو كنت تشتغل وانت في شبابك، وانت ما زلت شباب الان؟ نعم. شنو كنت تشتغل؟ ايه. شنو العمل اللي كنت تشتغل فيه يا الحاج؟ كنت عامل تجاري. نعم، في التجاره. في التجاره، اي. بالجمله ولا بالتقسيط، كيفاش يقولوا بالفرنساويه ديتاي بالتقسيط. به الحاج، كان تحكي لنا على التجاره في عهدكم والتجاره الان، شنو الفرق؟ كانت على كل حال واش نقول لك؟ قول لي. خاطر كاين بزاف حوايج اللي نسيتهم. فهمت. نقولوا الحمد لله. الحمد لله. فتنا ايامات صعاب، ونقولوا الحمد لله. الحمد لله. انت توا عضو في جمعيه العصافير وجيت معاهم لهنا. نعم. شنو الانشطه اللي تقوم بها في الجمعيه غادي؟ لا باس بها. لا باس الحمد لله. فوتنا ايامات اول مره اللي سافرت جيت لتونس. اول مره عن طريق الجمعيه.
مع الجمعيه. يعطيك الصحة الحاج، تو نرجعوا لك بعدين. باش نعودوا لرئيس الجمعية السيد إبراهيم الشلاط. سي إبراهيم، كما قاعدين نشاهدوا الحاج الأطرش يونس معناها من بين الأعضاء اللي تمتعوا بالأنشطة نتاع الجمعية. فما عديد الشيوخ أو الرجال الكبار أو النسوة اللي مع الجمعية وينشطوا فيها. كان تحكي لنا شنية العلاقة ما بين الجمعية وهالكبار السن هذوما؟ كبار السن هما كما شغل قاعدين في البلاد. نعم. مع اونتريتي شغل ما يخدم اول مريح. شغل حنا نديرهم جمعيه نخرجوهم في من الفراغ. الفراغ هذوما مسكين. كاين مسنين يريحوا في الدار ما عنده ما يدير، وكاين اللي عنده غابه يروح. نعم. كاين اللي ما عندوش ويريحوا في الشارع، وكاين شغل يتقلقوا. نجيبوهم نخرجوهم نجيبوا من تونس ولا جربه ولا الجزائر ولا نديهم الغابات يبدلوا الجو يريحوا بعضهم. نعم. شغل اللي كان عنده دواء نجيبوا معنا فرملي نقابلوا الدواء تاعو، واللي يحب عنده يجي يداوي هنا في تونس. نعم. عنده في زيت ندير لا كلينيك يداوي نقابلوه نريحوا معاه. إلا عنده العلاج نوقفوا معاه. إلا يحب شغل اللي كاينين شغل هادو مسنين شغل درناهم شغل بابا معايا. هذا الشيخ هذا مسن هذا عم يونس شغل درتو فيه كيما بابا. نعم. يعني انكم انتم ترعاوا المسنين هذوما تخرجوهم من الفراغ خاطر هما عندهم معناها فراغ وما عندهمش حتى وسيله ترفيه وحتى وسيله تقوموا بالعنايه نتاعهم. وكما قلت انت معناها تعتبرهم كأنه والدك. ايوه والدي ايوه بسبب شغل نقابلوا والده بالصحه بالحواس تاعو الماكله تاعو كلش. نعم. بالرجيم. نعم. ما الماكله تاعهم احنا نطيب لهم بالرجيم تاعهم. وقداش يبقاو في الجمعيه يوميا؟ الجمعيه كاين يروحوا شغل في غردايه. هذا في غردايه. سا ديبون البروغرام تاعي واش كاين. خاطر عندي 3 صفات. كاين تاع هانديكابي وكاين تاع تكليف اليتيم وكاين تاع مسنين. شغل كل البروغرام نديروا. سي ابراهيم احنا باش نواصلوا معاك باش نعودوا لك. خلينا نكملوا مع الحاج الأطرش يونس ونختموا معاه الفقره هذه. الحاج خلينا نسالك على الشباب نتاع توا، الشباب نتاع الايام هذيا وشباب الفتره نتاعك انت وقتها كنت شباب وكنت تشتغل وكنت تخدم في التجاره. شنو هو الفرق وشنو نصيحتك للشباب هذايا؟ ماذا بينا الشباب نتاع درك، الشباب نتاع درك قاريين. اي قاريين الله يبارك، بصح يخص حاجه واحده اللي هي خاطر القرايه وحده ما تكفيش. نعم. يلزم التوعيه، يلزم يبدوا يسمى يوقفوا على بلادهم. اي يخدموا بلادهم. صحيح. هم يخدموا وطنهم، يدافعوا على وطنهم. احنا يا بكري كنا ندافعوا بلساننا اللي عندنا، ما قريناش بصح عندنا، ودرك كاين الخير بصح الله غالب. الله غالب. وان شاء الله نصيحتك تكون للشباب هذه وتوصل لهم. ماذا بنا يشدوا بعضهم بعض ويشدوا في الدين. هو الدين تاع الاسلام هذاك هو الصح. الدين هو عماد. القران هذاك هو الصح، هذاك هو السلاح نتاع بنادم. نعم. يفكر دايم في الاخره. نعم. يفكر دايم في الموت، ما يفكرش في الدنيا هذه. الدنيا هذه دارك رب العالمين في الدنيا معليش باش تعيش ابدا. نعم. وفكر الموت باش تموت غدوه تكون متهني. نعم. يعطيك الصحة. حتى واحد ما يبقى في الدنيا هذه. شكرا الحاج، يعطيك الصحة وبارك الله فيك. بارك على الله فيك، على هالنصائح الثمينة. شكرا لك ابراهيم. احنا باش نمشيو للروبورتاج اللي قومنا به على جمعية العصافير الأمل الخيرية بغرداية ثم نعود للبلاتو. مواصلين معكم أعزائنا المشاهدين، وبعد ما شفنا التقرير على جمعية العصافير الأمل الخيرية بغرداية اللي يشرفنا أنهم يكونوا ضيوف على تونس وكذلك ضيوف على برنامج يدا بيد نرتقي. السيد إبراهيم الشلاط هو رئيس الجمعية ضيفنا الرئيسي. شكرا على قبولك دعوتنا سي إبراهيم.
كذلك نستقبل معنا السيد صالح والحاج بعيسى، هو رئيس جمعية الفولكلورية منين غرداية، اللي كان مرافق لجمعية العصافير وكان موجود معنا، وشرفنا أنه يكون زاد كذلك موجود معنا في الاستوديو. مرحبا بك سي صالح. السلام عليكم. ورانا هنا في تونس، جينا نحوسوا درنا الجو، ورجينا احنا جماعه فولكلوريه. نعم. من الزرنه والبارود. شكرا على قبولك دعوتنا سي صالح، وخلينا نتعرفوا الساعه على الجمعيه الفولكلوريه. وي. دوكا احنا تاع الزرنه الفولكلور هذه هي قديمه، تمشي بالبارود والزرنه. نعم. في الحفلات في 1 نوفمبر وماد اوت. نعم. وال 5 جويلية. في المناسبات الكل. في المناسبات. نعم. ورانا نمشوا هكذا في الاعراس وداخل الوطن خارج الوطن ونشاركوا. سي صالح، الساعه الحاجه اللي تجلب الانتباه هي اللبسه التقليديه اللي انت لابسها، ظهر لي لبسه بربريه ولا لبسه، كان تحكي لنا عليها اللبسه هذه؟ هذه اللبسه تاع البربريه الامازيغ. اي. هذه اللبسه تاع البارود. نعم. واللبسه تاع الغايطه كيف نلبسوا القندوره بيضاء والبرنوس هي لبسه بربريه أمازيغية صحراوية وصحراوية. نعم. من جنوب الجزائر. نعم. وشنية القيمة؟ هل هي معناها خاطر نعرفوا الجنوب فما حرارة شديدة واحنا نشوفوا فيها انهي ربما هذه مخدومة كما نقولوا حنايا في منسج خدموها الناس كبار. اي. الشيوخ تاعنا هما يخدموا هذه خرج في 90. نعم. هي راها من السبعينات. نعم. ما جبتش القندورات القديمة، هذه الموديل الجديدة دوك. صحيح خدمنا الموديل نتاعها. نعم. باهي باش نرجعوا لك سي صالح، خلينا نعودوا لرئيس جمعيه العصافير سي ابراهيم. سي ابراهيم، انتم معناها بالاضافه الى النشاط اللي تقوموا به كجمعيه العصافير في رعايه المسنين، كذلك امنتوا لهم الفولكلور هذايا وهالفن الشعبي القديم اللي كان رافقهم من الجزائر الى تونس باش تعرفوا بالتقاليد الجزائريه وكذلك باش يكونوا في رفقه ابائنا المسنين. جماعه الفولكلور اللي يخدموا معنا نهار داروا معنا فواياج للجزائر لذوي الاحتياجات الخاصه. نعم. في درنا حفلات تما، درنا اختتام ما شاء الله. نعم. وهما يخدموا معنا في خدمه تاعهم زرناطه، ومن بعد يخدموا مؤطرين مع الجمعيه. نعم. ويخدموا الطبخ. ثلاثة أشياء. هو وزميله وشرفنا ويخدم ما شاء الله. وزدت معايا لتونس، كي جيت لتونس جبت معايا مسنين، جبتو معاه ما من استسلام هكذا، هو راه قابلني الماكله تاع المسنين، طبخ ومؤطر ويدير لهم ثلاثة أشياء. يعطيك الصحة سي إبراهيم، باش نعودوا لك بعدين. سي صالح، بالإضافة إلى العمل الفني اللي تقوموا به والفولكلور، أنتم مرافقين مع جمعية العصافير وكذلك تقوموا بالطبخ. شنو هي أنواع الطبخ اللي تقوموا بها تو في؟ كان الطبخ التقليدي وكان نورمال. نعم. كما يقولوا كان الكسكس، كان بركوكس، كان الشخشوخة، وكان كل بزاف كان انواع نعاونوهم ثاني حنا نعاونوا المعوقين والايتام بالاخر بالطياب والزرنه ونزهوهم باش ينساو مشاكل ويضيفوا ليه. يعطيك الصحة سي صالح، هذا هو العمل اللي تقوموا به من خلال مرافقتكم للجمعية. خلينا نرجع للجمعية الفولكلورية. شنو الأعمال اللي تقوموا بها؟ شنو هي الحاجات اللي تقوموا بها في الجزائر؟ هل أنكم تحيوا حفلات؟ هل أنكم في الأفراح متاع المنطقة متاعكم في غرداية؟ شنو هي الأنشطة اللي تقوموا بها كجمعية؟ كاين كما نقولوا تاع كل سنه نديروا كما نديروا الجماعه تاع يناير. نعم. يناير فيها الفاميليا ونطيبوا فيها الشخشوخه ونديروا الرفيس ونطيبوا الطعام ونتلموا الجوارين كاع، وتجي مناسبه تاع عيد الوطن. نعم. نهار العيد من الغدوه نديروا حنايا في كما في السوق ونلموا كاع الناس يجوا يتفرجوا. كانت تما البارود وكان الغيطه تما
والحوايج تاع الزمان، تاع قديم الزمان، تاع الزمان التراثيه. وكان تاع الوقت تاع الحصيد. نعم. يجيبوه فيه كما نقولوا حنا العايدي، ونجيبوه بالزرنه والبارود. كان مشايخ تاعنا ويحضروا تما. ما شاء الله، هذا نشاط ثري ونشاط كبير تقوموا به. اللي يحب يستدعاكم تكونوا موجودين مثلا في مهرجانات في تونس، مهرجانات ثقافيه او مناسبات، كيفاش ينجم يتصل بجمعيتكم من خلال جمعيه العصافير الامل، وينجم يستدعاكم مثلا لتونس؟ كاين الامكانيات. عندنا عين سيدي، عين سيدي والفاكس، وتبعثونا الفاكس وحنا نجيو نشاركوا هنا ان شاء الله. ومرحبا بك. مشيت تسمح لي، ومشينا لالمانيا، ومشينا لمارسيليا 2003، مشينا لمارسيليا، و2008 مشينا لالمان. مثلتوا التراث والفولكلور الجزائري. شكرا لك سي صالح والحاج بعيسى، رئيس الجمعيه الفولكلوريه منين بغردايه. شكرا لك على قبولك دعوتنا. مرحبا بك سي ابراهيم. احنا باش نعودوا معاك، نمشيو مع فقرتنا الاخيره بالاشاره نرتقي، ثم نعود لاختتام حلقه اليوم. مواصلين معكم اعزائنا المشاهدين، وفي ختام حلقتنا اليوم حلقه ثريه، حلقه مليئه بالمفاجآت مع الفولكلور وكذلك مع جمعيه العصافير الامل الخيريه. شكرا للسيد ابراهيم شلاط اللي امن لنا حلقه اليوم من الجزائر الى تونس، من جربه الى استديوهات قناه الانسان الفضائيه، وكذلك الجمعيه الفولكلوريه منين من غردايه. وشكرا للسيد صالح والحاج بعيسى رئيس الجمعيه، وكذلك نستقبل الان السيد دادي عدون سعيد اللي هو كذلك عضو بالجمعيه، ويشرفنا انك تكون معنا سي دادي عدون. مرحبا بك. السلام عليكم. وعليكم السلام. كان تحكي لنا شويه على ربما المشاركات اللي قمتوا بها الجمعيه، المشاركات اللي كانت في غردايه في كل الجزائر، وكذلك حتى خارج ارض الوطن في تونس لهنا ولا في المانيا. كان تحكي لنا شنو الاجواء اللي كانت؟ الجزائر حوسناها قريب، نقول لك كاع حوسناها الجزائر. نعم. خدمنا كاع فيهم الفولكلور هذا، الزرنا والبارو. وخارج الوطن كما قال لك بعيسى، المانيا، مارسي، باري، اسبانيا، عمان. نعم. تونس، عندك قريب 3 خطرات جينا لهنا. وكيف انتم تقدموا هالتراث الجزائري الصحراوي، شنو انطباعات الزوار اللي تمشوا لهم؟ معناها انطباعات الناس عليكم انتم، يعجبهم الفن نتاعكم ولا شنو معناها الانطباعات نتاعهم؟ احنا هاد اللبسه اللي هي لابسه هذا كان هذه شغل خرجناها جديده هذه حنايا. الشاشيه والقندوره ولا هي الصح كاينه قندوره والحفايه، هذيك هي التقليدي اللي خلاوها لنا جدودنا رانا نتبعوا فيها. وقندوره تاع البارود راهم كما قال لك بعيسى من السبعينات ولا 62 وقيله. نعم. رانا نمشوا فيها نتبعوا فيها احنا، لو انا جدود رانا نمشوا فيها. بين المحافظة على التراث والتقاليد وكذلك كل ما هو جديد، الجمعية الفولكلورية منين من غرداية تقوم بنشاط كبير في أرض الجزائر وكذلك خارج أرض الوطن. تحية لكم وتحية للجزائريين الكل، وشكرا على قبولكم بدعوتنا سي دادي عدون سعيد، عضو بجمعية الجمعية الفولكلورية منين غرداية. مش نختموا معك سي صالح، عفوا سي إبراهيم شلاط رئيس جمعية العصافير الأمل الخيرية في غرداية. كان تحكي لنا الآن على هالفترة هذه أنتم في مدينة جربة، في جزيرة الأحلام، جزيرة جربة، قاعدين تقوموا بفسحة، قاعدين تعاونوا في المسنين هذوما، تقوموا بأنشطة. شنو الأنشطة المستقبلية اللي الجمعية متاعكم قاعدة تحضر لها في قادم الأيام؟ قادم الأيام ندير برنامج إن شاء الله في الصيف للاحتياجات الخاصة وتكليف اليتيم، هذا ان شاء الله بالبروغرام. ونشكر على بروفلور جماعه تاع البارون اللي تعاونتنا في مساعده وترفيهيه المسنين. نعم. والاحتياجات الخاصه. وماذا بيا جماعه تونس الشقيقه ودول عربيه ماذا بيا يدعمونا ويجوا عندنا ويشوفونا الجمعيات هذه، جمعيه العصافير الامل الخيريه هي تعمل في 3 اصناف:
ذو الاحتياجات الخاصة وتكليف اليتيم والمسنين ماذا بنا يجونا الجزائر. نعم من فضلك. أكيد أنه جمعية العصافير الأمل الخيرية بالجزائر غرداية هي من بين الجمعيات اللي تستحق المساعدة وتستحق الإعانة. كما قال سي إبراهيم، هي جمعية تعتني بكفالة اليتيم وكذلك بالمسنين وأيضا ذوي الاحتياجات الخاصة. كل من يريد مساعدة الجمعية نجم يتصل بهم في غرداية، مدينة غرداية، في مدينة بالتحديد في مدينة بالريان، لمساعدتكم من كل الوطن العربي وخاصة من الجزائر. شكرا لك سي إبراهيم، تفضل. وكاين فيسبوك اسمه عصافير الأمل، وكذلك صفحة الفيسبوك للجمعية جمعية العصافير الأمل. شكرا لك سي إبراهيم على قبولك دعوتنا. شكرا لكل ضيوفنا، السيد إبراهيم شلاط رئيس جمعية العصافير، الحاج الأطرش يونس، وكذلك السيد دادي عدون سعيد، والسيد صالح والحاج بعيسى رئيس الجمعية الفلكلورية مناين غرداية. شكرا لكم وشرفتمونا، وفي كل وقت نجموا تزوروا القناة. شكرا لكم أعزائنا المشاهدين، ملتقانا في الأسبوع القادم، إلى اللقاء.